يا سويف، لا تقتل السويف، انت تقول الغريب، انت تخلي الغريب يقول السوري عم يقتل السوري. 5 سنين عم نقتل بعضنا، 5 سنين يعني عم نقتل بعضنا، شو عم نستفاد يعني؟ ايش فهموني يا السوريين، يا السوريين يا ولاد بلدي، شو عم نستفاد وقت عم نقتل بعضنا؟ والله حرام، والله حرام إنه نحن سوريين كنا نحب بعضنا. لو ما تعديني وهذا من هيدي كنا نحبه ويحبنا يعني. ليش هيك صار فينا؟ الله يا رب. بس بحارب انتو يا السوري، لا تقتل السوري. ابن بلدك وأصلك مثل أصله، ومن حارتك وأخوك ومن أخوك ومن خالتك ورفيقك بالزمان. السوري لا تقتل السوري. لك حاجة يعني ليش هيك عم بيصير ببلدنا سوريا؟ ما مستحيل، ما حدا عم يصدق انه هيك صار بسوريا، انه معروفة مين هي سوريا. سوريا ام الاديان، سوريا ام الحضارة وام العيون وامي وبيي، سوريا هيك يصير فيها. لك اخ يا امي يا ابوي سوريا، شو صار فينا، شو صار بشعبك. اذا انا ديني من غير دين هداك، هداك بيقتلني وانا بقتله. هالشي ايمت كان في عنا؟ ما صار الا هالشي، ودخل الغرب عملوها وخربوها عنا. سوريا الحبيبة، سوريا ام الاديان، سوريا الحرية، عشو كلنا امان وكلنا حرية، كان كل شي ببلدنا فيه. نحن السوريين حرام هيك يصير فينا. يا الله شو عامل الشعب السوري حتى هيك يصير فيه؟ يا الله يا الله، لما عم تمشي ببلاد الغربة وعم يعرفوك انت سوري، العالم عم تتألم عليك، عم تبكي عليك، وعم يوجع قلبي عليك. قال له سوريا معروفة مين هي، لأن سوريا معروفة مين هي، الألماني والسويدي والبلجيكي والدنماركي والهولندي والتركي والأردني واللبناني، كل الدول بتعرف مين هي سوريا. اللي كانوا حلموا بالصيف يجوا لعندنا على سوريا، حلمهم حلمهم. حاجة بقى نقتل بعضنا، حاجة.